الفيديو اللي راكم تشوفوا فيها في ليبيا، في واحد المنطقة، واحد المزرعة، تلاقاو سحاره من اصول افريقية دير السحر والشعوذه. نتبعوا الفيديو في رحبه. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. بعد التحريات الدقيقة من رجال اللواء 444 تم القبض على ساحرة متلبسة في مدينة ترهونة في مزرعة مهجورة. هذه تاني في تاجوره واحدة اخرى. منطقة بن سكرانة، بالتحديد في شارع العزيب. لا حول ولا ما قدرتش قوة إلا تبوجي من بلاصتها. هذه أعمال السحر، لا حول ولا قوة إلا بالله. أكرمكم الله، هذا براز بتاع بشر. براس تاع بشر، استقر راس تاع بشر. يا لطيف، بني ادم كي دايرين. هاد المرة كيما راكم تشوفوا تلقاوها في مزرعة تمارس السحر والشعوذه. كما شفتوا في الفيديو تلقاو صوالح vraiment bizarres يستعملوها، براس تاع البشر وبزاف صوالح واحد اخرين. هادو علاه؟ غير باش يدمروا الحياة تاع بعض الاشخاص. لهذا ما تنسوش تحصنوا روحكم بالاذكار وتتعلقوا بالدين تاعكم، وكل واحد لازم يعس روحه. اذا عندكم جوارين bizarres ولا ما بيش، عسوا روحكم منهم. اذا تشموا ريحه البخور وكاع يخرجوا من عندهم، عيطوا للشرطه، parce que هاد الافعال راهم يصنعوا كوارث واحد اخرين. الناس هاي تموت، الناس هاي تمرض، الناس راهم يخطفوهم باش يديروا عليهم طقوس. مع هذا ربي يجيب الخير. كل واحد يقول لي كيفاش هو الحل باش نقضوا على هذه الظاهرة. مع هذا السلام.